بكم. انا اليوم جيت نعلق على هذاك المقال اللي نشروا موقع اشكين.com على اللاعب ديال المنتخب الوطني زكريا بوخلال. بزاف ديال الناس كانوا كيتسناو الموقف ديالي من هذا الشيء اللي وقع، خاصة وان الموقع مرتبط بالاسم الشخصي ديالي، حيت عبد ربي الضعيف هذا امامكم هو المؤسس ديال موقع اشكين. فكان من الضروري انني ايضا انا نتقدم بواحد التوضيح فيما وقع. اولا، المقال كان غير مناسبا. النقطة الثانية، أن الموقع نشر واحد البيان توضيحي من حقه. مباشرة بعد ذلك الموقع قدم اعتذار رسمي للاعب زكريا بوخلال. الآن أنا كنجي كمؤسس ديال هذا الموقع، بغينا ولا كرهنا راه مرتبط بالاسم ديالي، اعتذار اللاعب ديال المنتخب الوطني زكريا بوخلال، ونقدم ايضا اعتذار للجامعة الملكية لكرة القدم.